كي تكون مع صحابك وديروا سيلفي. نروحوا لعندو تاعنا سيلفي. نروحوا حنا اسامة ونبدلوا له هاد الكوبي، بدلوا له شريك، ديروا مراد مراد من ولا هذاك. ماشي مراد. سيلفي. ماني كان برا قدك في الفيديو. انا كي ندخل نحكي شريك نروح. او داخل غيرها. سيلفي. رامبو يخسروا فينا رامبو. رامبو ضرب الايفون شريك. les stars عندهم. Still Snoop Dogg and D.R.E. Guess who's back? Still doing that shit, Andre. Oh, for sure. Yeah. يا. Oh, I roam a lot, can't keep it home a lot. 'Cause when I frequent the spots that I'm known for, straight from the front when I'm on the block. Ladies, they pay homage. But و les stars عندنا. انا مع ال tournage casting مانيش نحبس والله ما كاين الوقت، خلاص تعيط لي. هاي صح. السلام عليكم. صح اخويا، لاباس؟ نعم. يا الحمد لله. يا ياسين. عقلتني. يا عمي ربح، عارف باباك، الله يبارك. اه. هلا براح. الله يسلمك خويا، بابا ما فيش. او يا خو. خويا. تاع النهار. انا هو. اه الله يبارك، ربي يعاونك خو. يا خويا نروح نديرو سيلفي نصورو. معليش خو. ما غلقوا عليا وانا راني مزروب دوكا، كيفاش تعمل هذا يا محفوظ؟ يا محفوظ، سخانه سخانه سخانه، نحي طوموبيلتك هذه، فرا ما خلاش حافظ. يا محفوظ يا محفوظ يا خو، طول غلقت عليا يا خويا، راني مزروب انايا. تعيطش يا اخو. واني مزروب، راني مزروب، انا راه غلق عليا. قال لك يا اخو جنازه، اش قلنا؟ جنازه، انا دبر راسك، جنازه مات مات الله يرحمه، خلينا نخرج تغلق على الناس، جنازه تغلقوا على الناس محفوظ. هكا يا اخو. راح نحي لي طوموبيلتك، نحي لي طوموبيلتك خويا، نحي لي طوموبيلتك، عيتني خويا. يا روح نحي لي علاش راك تستنى؟ روح نحي لي طوموبيلتك، روح نحي طوموبيل، روح. نحيها لي نحيها لي نحيها لي. السماطه، شوف شوف ما تسرنيش، ها انا قلت لك ما تسرنيش. الصباح يغلقوا عليك، العشية يغلقوا عليك. يا محفوظ يا محفوظ يا خو، شكون هاو مقاريني هنا غلق عليا؟ انا بالي صحيني. عندك عمرك تجي يكسروا البنادم هذا وحده وصايم. نهبل انا مع هاد القوم هدايا. مساء الخير. غير الخير. انت يا مول الطوموبيل؟ والله عجبتني la couleur، على بالك، الله يبارك. شحال شريتيها؟ باش نقول لك شحال شريتها، علاش؟ اه parce que حبيت نشري وحده كيما هي. روح la maison تلقى. الله يسلمك. صح، merci. bye bye. اصبر اصبر. السلام عليكم. يا خويا اذا ما نخافش نكتب ناعم، لا لا. العمي. بلال تاع الحومه بكري. بابا بلال، بلال وليدي يا خو. ولد عمي حسن. انا واش راك؟ راك لاباس؟ هذه غيبه. لاباس والله الحمد لله. عمو انت كنت في فرنسا، هذا وليدك؟ وليدي ياسين. كبرت. ايه انت اللي كنت صغير كنت قباح. ايه بصح كنت قباح بزاف، كنت قبيح وش بيك؟ رجعتني يا همي بلال. ودوك كبرت كبرت، ça va، راك عاقل دوكا. دوكا يقرا انتيك وهو. ايه بصح ولا يبكي صح ولا شوية، ها؟ هاك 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 ياسين. تحبس عليا. ارواح ارواح نقصر معاك برك. ها يبقى على خير، ها ما تقباش. كيفاه بلال؟ والله ça va الحمد لله. la famille bien؟ والله. زيد لي 10. اه درت لك 20 mille. روح. عمو بلال زيد لي 10. خلاص والله والله ما تسعى يا بلال، والله شي ان شاء الله. قلت لك ça va bien، لاباس. bien. لاباس الله. الحمد لله. شي رانا السلام عندك كاع. اسمع اسامة، نعاودوا له هذه عندك lifting. خلاص فيها.